سلام البنات، كي دايرين خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات بغيت نوجد معكم زبيب ان شاء الله. انتم البنات كانت عندي واحد الكمية كثيرة ديال العنب وغادي نصايب زبيب. راكم عارفين البنات في هذا الوقت راه كلشي غالي، اللهم نصايبوا الحاجة بيدينا. وانتم البنات عندي هنايا العنب اللي يكون كحل البنات بحال هكا. المهم شديته غسلته مزيان 3 ديال المرات اللي غسلته البنات، ومن بعد طيبت واحد المقراج ديال الماء وغادي نخوي عليه. بسم الله. هانتوما البنات غادي نخوي عليه الماء طايب وغادي نخليه واحد دقيقة حتى 2 دقائق صافي. من بعد وغادي ندير البنات واحد المعلقة، هانتوما واحد المغرفه ديال الزيت العادية صافي. وغادي نخليه واحد شوية كيف ما قلت لكم واحد دقيقة ولا 2 دقائق صافي. من بعد غادي نصفيه ندير في الشكات حتى يتصفى. وهانتوما معايا ان شاء الله اللي درتها لهاد العنب. هانتوما معايا، وكنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتخرجوا منه بشي استفاده ان شاء الله، وتجربوا الوصفة وتعجبكم وينجح معكم الزبيب ان شاء الله يا ربي. صافي في هاد الاثناء البنات غادي نوجد الشباكي كيفاش غادي نحطه ان شاء الله. صافي البنات هنايا راه داز ديك 2 دقائق، غادي دابا نهزو نديرو هنايا في الشباكي باش يتسقطر. وغادي نبقى البنات فين ما نشعل الفران، فين ما نكون هكا بنطيب الخبز حتى نطيب الخبز ونسالي. ملي نطفي الفران ندخل هاد العنب هذا الفران، ما يكونش الفران سخون بزاف البنات، حتى طفيو هكايا الفران ملي تسالو من الطياب صافي، وتخشيوه وتخليه حتى النهار الاخر عاوتاني نفس تعاودوا تدخلوه ليه. وكنبقاو هكا غاديين حتى يولي لينا زبيب ان شاء الله. المهم البنات اللي درتها ان شاء الله غادي نشاركها معاكم، خليكم معايا البنات وما تنساونيش من اللايكات ديالكم. هاد الماء طايبه البنات كيساعدوا باش دغيا يوجد لينا، باش دغيا يبس، والزيت كيعطي ديك اللمعة اللي تتكون فيه. داكشي علاش تنديروا الزيت. كتبقاو البنات كل نهار نفس الحاجة، ملي تطفيو الفران تدخلوا ليه اللاطات ديال العنب، وراه ما كياخذش منكم بزاف ديال الوقت البنات، تيوجد دغيا واحد الوقت قصير تيوجد، وهكا تيولي عندنا العنب اليابس اللي بغينا هكا تشهينا به اي حاجة تشهينا تنديرو مريقه بصله وزبيب ولا كسكسو بالتفايه ولا اي حاجة البنات كتدخلوا فيها، بغيتو تدخلوا فيها الزبيب تتبقاو عندكم، وتيتقام علينا بواحد الثمن اللي رخيص بزاف، داير 10 دراهم للرابعه البنات. هاد الا بغيتو تاخذوا العنب راه 10 دراهم البنات للرابعه، الزبيب زعما ماشي العنب هكا. الا بانت لينا شي وحده هكا ما زويناش نحيدوها. صافي البنات انا غادي نشارك معكم كيفاش تيولي. كيف ما قلت لكم البنات، تتبقاو كل نهار تدخلوه الفران تخرجوه، من بعد هكا طيبوا الخبز تعاودوا تدخلوه، وكتبقاو نفس الديكور كل نهار. من بعد البنات كيولي بحال هكا، وانتم البنات بحال هذاك تيولي تماما بحال هذا الشكل هذا، ما كاينش الفرق البنات، تيولي بحال هكا. بحالو احسن حيت مصايبه على يدك، اكيد البنات راه تيولي تيجي احسن منه صراحة. وهادشي اللي كاين البنات، هاد الفيديو غادي يكون قصير، كنتمنى يعجبكم. الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش من ال partage، من اللايكات ديالكم، التعاليق، الاشتراك في القناة. يلا البنات خليتكم على خير ومع السلامة.